ومرحبا بك لاله. بارك الله فيك اخالي، شكرا بزاف. كي خليتي مالين الدار؟ لاباس عليهم، كيسلموا عليك كاملين. عليك وعليهم السلام. بابا غيتا جات؟ هذه بنت اختي جات عندنا تجلس معنا واحد 3 ايام ولا 4 ايام على ود البحر. ما عندهمش البحر في دارهم؟ لا، المدينة اللي كتسكن فيها ما فيهاش البحر. مراكش؟ لا، اش غير مراكش اللي ما فيهاش البحر. بن قرير؟ واش دابا انت كريسون بعدي مني؟ وبابا كاع ما عيطت لك في التليفون قالت لك راه جاية. مرحبا مرحبا بها، مرحبا. غنصاوب لكم شي حاجة تشربوها. شكرا. بالك ça va؟ علاش قلتي لي جيتي؟ جيت ندوز معاكم العطلة. ومالنا حنا مدوزينها بعدا؟ ايوا ندوزوها ensemble. ensemble؟ قميجه وسروال؟ لا زعما غادي ندوزوها ensemble مع بعضياتنا. وعلى ما طاطا كاين شي واحد كيدوز العطلة في دارهم؟ وحنا غادي ندوزوها دابا. وغتعاوني بابا في المصروف؟ لا، انا غادي نجي غير نعس، غادي نمشي ناكل على برا ونجي باش نعس صافي. والما والضو؟ ملاك نوضي نوضي جيبي لي واحد كاس د الماء عافاك. وهي قلتي غادي تجي غير تنعسي، حتى الماء ما عندكمش. وشوفي انا باش نقول لك، حنا راه مزايرين وماما وبابا وراه كيتقاتلوا كل نهار على المصروف، وانا علمتك. صافي راني هضرت معاك وما تعصبنيش عافاك. صافي ملاك هداي. مع من كتهضري؟ مع صاحبتي. وصاحبتك غتقول لها ما تعصبنيش، راه غتقولي لها ما تعصبينيش. ملاك شنو بغيتي؟ بغيتك تديني للبحر وتشري لي لاباني. غادي نشري لك النبق. وما بغيتش النبق، بغيت لاباني. خالي دوي مع ملاك بس. لا مالك انت مع خالتك؟ وقالت لي سيري تجلسي الارض. ايوا جلسي الارض. وبابا مالها دارهم، هي في دارنا وتحكم فيا تقول لي جلسي الارض. وعلاش قالت جلسي الارض؟ نقول ليه؟ شنو تقول ليه؟ وبابا راه حصلتها كتهضر مع الدراري. شكون هاد الدراري؟ لا خالي راه كنت كنهضر غير مع خطيبي. تخطبتي؟ ايوا مباركم سعود، ما فخبرناش. جات على غفلة وصافي. وناري يا بابا، يا قلتي لي صاحبتي ما كي كتدخلي وتخرجي في الهضرة. وبابا وفين هو الخاتم د الخطوبة؟ لا دابا حيتاش باقي يلاه كنوجدوا داكشي فهمتي. ايوا الله يكمل عليكم بخير. يلا خلي خليكم دابا نمشي نوجد راسي نمشي للبحر. بلاتي بلاتي دي معاك مالك عافاك. ضروري. واحد انا خارج ما عندهاش مع من تبقى. واخا يلا الله يديكم على خير. يلا يلا معايا، يلا زيدي قدامي زيدي. جبتي فلوس لاباني؟ كي لقيتو البحر. اكرام مالكي؟ راسي غادي تفرقع. شقيقه شقيقه خالي بازلك. باتي غير شرحي ليا قولي شنو واقع. مالها؟ وبنت لي بحال مريضه شوية بابا. هي اللي مريضه؟ لاباني. بابا. نعم. شنو هي ابهل؟ ابله. الابله هو الانسان اللي فاقد العقل مسكين. مسطي. وحشومه نقولوا مسطي. بحال خالتي اللي في البرتقاله المرة. وفين عرفتي انت البرتقاله المرة؟ وبابا راه يوميا كيديروا في التلفازه فين ما نشعلوا لقاو خدام. اي بحال البرتقاله المرة. مسكينه. بابا. شنو؟ شنو هي تبا؟ تبا بحال قلتي لا. علاش؟ وهذا مالو هذا قال عليه ودار ليه واحد الحركة خايبة بيديه من الميريكانيه. لا دابا حيت هما في ميريكان ماشي بحال اش توريني هي البساله كي دايرة. وزيدوني قلت لك انا تفرجي في الرسوم، علاش كتفرجي ليا في دوك الافلام؟ ورا بابا كنت كنتفرج في الرسوم. ايوا وهما يخرجوا ليا. يلا غادي تحيدي ليا داك الزبل وديري الرسوم ولا غنحيد لك الطابليت. ونشوفوا بابا واش يتزوج بها. غادي تحيدي داكشي ولا غنحيد لك الطابليت؟ ناري يا بابا. اشنو مالكي؟ ناري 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 ناري. اشنو كاين؟ صافي صافي صحابني غيقتلو. بابا بابا بابا. ما قتلوش ما قتلوش. لا صفالي هاد المرة بجغليه راسو. والله يرحمه. اجي انتي ياك قلت لك قبيلة حيدي داك الشيء وديري الرسوم المتحركة. اري داك الطابليت. وبابا راه كنت كنتفرج وما عاودوا خرجوا قالوا لي كملي. طلقي داك الطابليت، طلقي داك الطابليت. لا هما قالوا لك كملي. يلا دابا تفاري مع ضلوعك دابا. هو بابا راه قبل ما يقتلو قال لي ايها الخائن. بابا شنو؟ وشنو هي خائن؟ الخائن هو الغدار، يعني ملي كنكونوا مع شي واحد وكنكونوا اوفياء معاه وكنغدروه مع شي حد، هذاك الشخص الاخر اللي كنتعرفوا عليه هو اللي كنكونوا خناه معاه، كنكونوا خائنين، كنقولوا خائن. دابا بابا الا ماتت ماما انت غادي تولي خائن. علاش زعما؟ غتزوج بشخص اخر؟ لا. يا بابا انت كاع ما خائن. انا ماشي ابله. كيفاش؟ والابله هو اللي كيعاود الغلط جوج مرات في حياته. دابا ماما هو الغلط. لا، شنو قلت لك انا؟ ماماك اش كتخربقي؟ ماما. واش انا قلت لك انا امك زمر؟ ماما. راه غادي نوض لك. ماما. اسكتي يا الويل الكحل، واش انا جبت لك ماماك في الهضره؟ ماما. واش انا قلت لك شي ماماك؟ عطينا بابا الطابل. غوتي، غير غوتي، ما كاينش طابليت. الغلطه. اه، غلطه ندمان عليها. تبارك الله على ايهاب توفيق. وهاني شاكرة بابا. هادشي حافظه. C'est bombé، c'est bombé، c'est bombé. ملاك، اسمعيني يا بنتي، راك شفتيني شحال خسرت عليك ديال الفلوس، وشحال وانا شاد النوبة في المكتبه، وقيدتك في المدرسة بزباله د الفلوس، وخلصت l'assurance، ودرت معاك المجهود ديالي كامل باش نشوفك احسن واحد وباش تقراي مزيان. ايوا دابا بنتي، الله يرضي عليك وكوني معايا راجل، وبغيتك اليوم، بغيتك تواعديني. شنو هي راجل بابا؟ راجل هي زعما كتكون كلمتك هي اللي كاينه، وكلمتك ما كتنزلش للارض، وكتكون يعني قوام في دارك. صافي يا بابا، انا غنتعلم من اليوم نكون راجل بحال ماما. كيفاش بحال ماما؟ وياك ماما الا قالت الحاجة ما كترجعش عليها. صافي، دابا خلينا من هاد شوف فين كنهضر، كنتي فين كتهضري ليا. يلا واعديني، واعديني بانك هاد العام غتقراي مزيان وغتنجحي. ويلي يا بابا. كيفاش ويلي؟ وفاجأتيني. كيفاش فاجأتك؟ وانا كنت كنلعب الزيمبوبه، لقيت راسي في الوعود. دابا واش غتواعديني ولا ما غتواعدينيش؟ يلا بابا كان واعدك هاد العام غنقرا مزيان وغنجح. وبجوجهم، نقرا وننجح. وانا خصك تقراي باش تنجحي. يلا بابا كان واعدك غادي نقرا مزيان وغنجح. ورا طويله. دابا هذه جملة جاتك صعيبه، كي غديري في المدرسه؟ وبابا دابا حين جيتيني على غفلة وزيدون راه القراية غزهر. شكون اللي قال لك هاد الهضرة هادي ديال والو؟ وسمعتها. ويلا بنيتي، الله يرضي عليك، يلا يلا واعديني، يلا. كي غنقول لها؟ بابا كان واعدك هاد العام غادي نقرا مزيان وغادي ننجح. بابا كان واعدك نقرا مزيان في الدورة الاولى وغننجح. كيفاش الدورة الاولى؟ كيفاش؟ علاش مال الدورة الثانية والدوره الثالثه؟ وبابا نديرو وحده بوحده، راه بزاف عليا. واش دابا كت négocier معايا ولا شنو؟ هو دوره بدوره. لا، غتواعديني على العام كامل، يلا. بابا. زيدي. انا كنوعدك غادي نقرا العام كامل وغننجح. وما كي كتغبني بحال ما عجبكش الحال. او بابا راه خفت نمرض. الا مرضتي غتبراي. وإلا متنا؟ الله يرحمنا. يلا والله يرضي عليك بنيتي، ملي وعدتيني دابا تستاهلي 5 دراهم، راها كاينه فوق التلفازه، سيري خديها. oui بابا. شتي انا حتى العام اللي مورا هذا غنجح. اه، ان شاء الله. والعام اللي موراه. هاي ان شاء الله. واللي موراه. عندي وموراه. 5 دراهم وحده، 5 دراهم وحده اللي عندي، راه سيري خديها. ما حد كاع في la glace، سيري بعدي مني.